عسلامة. عسلامة. مرحبا بكم. عايشك. تفضلوا. عايشك. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. نورتوا داركم. عايشك، ربي يحفظك. بسم الله. إن شاء الله. تفضل سي نور الدين. عايشك. قلت تبدلت عليك، حسيتها تبدلت عليك. بسم الله ما شاء كان الله. ماشي هي. عايشك، ميرسي. ان شاء الله حياتك كلها ورد في ورد يا عايشك. خليل. عايشك عايشك، الله يبارك. ميرسي. نورك، عايش بلدي. عايشك. ايا مرحبا بكم في الدار. عايشك. منورة الله يبارك بوجودكم. لك. عايشك. توا منورة. كويت. عايشك. هاي. توا نجموا نقولوا انتم نورتوها. عايشك. ما شاء الله. المهمة نتاعنا كملت. يعطيكم الصحة وربكم الله، الصحة ما يعطيكم شاء الله. سيرين بارك تبارك الله. الله حاولت خدمت بالحق، يعطيها خدمة الصحة، ياسر يعطيهم مزيانة. الصحة. حاولت تختار لك الالوان اللي انت تحبها، ربي يبارك لها الحاجة إن شاء الله، ربي المرتاحة. يفضلها. راضيين. حاجة ورا الخيال بصراحة والله. الحمد لله، الشكر والله لله. يعطيكم الصحة. الحمد لله، الشكر يا رب. والله يعطيكم الحمد لله. الصحة الحمد والله لله على العظيم. نعمتك. ربي الحمد لله على يفضلك كل إن شاء شيء. الله. الحمد لله. تخيلتهاش أنا، ما تخيلتهاش. جملة. انت حلمت واحنا علينا ننفذ. ربي يفضلك. عايشك، ربي يبارك لكم ان شاء الله، ربي ينوركم والله. لاله خديجة، احنا ما عندنا حتى مزية، هذا واجبنا. ما نجمش يوصفها الفرحة والله. عجبتك حاجة اخرى؟ الحمد لله، الشكر لله والله. بارك الله. جات فوق الانتظارات. حاجة خير. هايلة. الحمد لله، فرحتوا لي يعطيكم قلبي. الصحة. محمد علي والله من غاديك ربي ساكتة ما شدوش بيه بصراحة والله. يعطيهم الصحة ياسر والفريق معاك، ربي يبارك surtout changement نتاع السالة. معاك كل. oui، خاطر عندنا archi بدل بدل. vraiment تبارك الله عليها، عندها اي عندها une gestion l'espace كيفاش تنجم تبدل وتغير، وتو تفهموا علاش التبديل هذايا من بعد، راه من بعد تو تفهموها. تو عندي مفاجأة أخرى نكتشفوها مع سي صالح، خلينا نستقبلوه وهو يخبركم بالحكاية الكل. حاضرين؟ سي صالح منورنا، مرحبا بك يا سيدي، منور. ça va، تفضل. عمارة من 8 طوابق شامخة في قلب العاصمة، وين تتزين قمتها ب3 ألوان. ما تنجم كان ذكرنا اللي احنا في حضرة GAT Assurances. أنا وسط مجموعة تتجاوز 500 موظف وعون ساهرين على تقديم أحسن الخدمات. شعارها الوحيد هو ضمان نجاحكم وتأمين ممتلكاتكم. هنا اللغة الوحيدة اللي تدور واللي يتقنوها الأعوان هي الاجتهاد، والخدمة الوحيدة اللي يحترفوها هي إرضاء الحريف. مؤسسة كل عام يختاروها في صدارة شركة التأمين في تونس. تتويج GAT Assurances عام السنة meilleure assurance automobile بحصولها على ال Volant d'or كان نتيجة طبيعية لما عودتنا به GAT Assurances كل عام. كانك عندك حلمة ومازلت في بداية الطريق، GAT Assurances تأمن لك مشروعك باش تصنع حلمتك وتحققها. GAT Assurances توفر لك التأمين اللازم حتى تكون مطمئن. كانك صاحب مشروع كبير وتحب تضمن عليه، GAT Assurances زادة تسهل لك الثنية حتى تكون اليوم مأمن وغدوة مضمن. بين تأمين الديار، المؤسسات، الكراهب والمشاريع وغيره، GAT Assurances تحط على ذمتكم مجموعة من الأخصائيين اللي ينصحوك ويتبعوا معاك كل فكرة. مش هذا برك، GAT Assurances زادة تحط على ذمتك service moderne ومواكب للعصر كيما ال site web اللي يوفر للحرفاء المعلومات اللي تمكنهم حتى باش يحسبوا المبلغ تاع الخدمات اللي يختاروها. هذا من غير ما ننساو les offres و les packs اللي فيهم مراعاة وحرص على تأمين مختلف الأشخاص والمؤسسات والمنازل من السرقة والحرائق والسيارات بجميع أنواعها ب des prix bien étudiés. سي صالح، توا الكرة عندك أنت، لازمك تخبر جماعة بال surprise ونكملوا نفرحوهم. فرحوهم، احنا ديما معاكم مع داري ديكو، انتم تبداو واحنا في الاخر بالكل نكملوا. صحيح. نرحبوا بهم سي سي نور الدين ومدام خديجة في داركم، احنا ضيف عندكم. عايشك، مرحبا بك. احنا ديما مع داري ديكو، احنا تامين GAT Assurances. احنا كيفاش نفرحوكم؟ نفرحوكم بالتامين. التامين هذايا يامن لكم داركم الباهيه هذه تبارك الله عليها، ولات اللهم صل على النبي ضد المخاطر اللي تنجم تعرض لها الكل، لا قدر الله ان شاء الله ما يصيرش سرقه، حريقة، كان عندكم مشكلة نتاع ماء، نتاع ضوء، نتاع ال sanitaire، plomberie، نتاع كوبا مثلا تكسرت ولا المفتاح ماهوش موجود في عود باش تكسروها، لا بلار لا قدر الله، هذه كله موجود في العقد هذا. والعقد هذا كما تشوفوا حاضر، وفما عندنا بطاقة نتاع مساعدة، هذه نسميوها احنا carte magique. في كل وقت، فيها numéro تليفون 7 ايام على 7 ايام، 24 ساعة على 24 ساعة. كان عندهم مشكلة في plomberie، كان عندكم مشكلة نتاع كوبا، كان عندكم مشكلة نتاع بولار، كان عندكم مشكلة نتاع ضوء، يجيوكم à tout moment، معناها في كل وقت احنا موجودين معاكم 24 و7 ايام 7 ايام. ان شاء الله مبروك عليكم. هذا كل خير تاعك. هاكا احنا فرحناهم وانتم ضمنتوا. احنا ديما الشعار نتاعنا هو معناها اليوم مأمن وغدوه مضمن. اليوم مأمن بالعقد هذايا وغدوه مضمن بالضمانات اللي موجودة فيها الكل اللي كنت نحكي لكم عليها. خدوجة يا غالية راني ما نقومش، توريني ضحكه مزيانه، مش باش نقول لك زغرت هاني ساكته. قل لي هيا نحب نكمل نشوف داري، نحب نسمعها من عندك. انا شفتها. يا على الحشمة يا لاله. باهي يا لاله تفضل معايا. ما شاء الله. كانت داخله بعضها. ما شاء الله والله يعطيكم الصحة. هي فرحت بينا واحنا نبداو في ال chantier والماكله تجي من عندها، alors احنا لازمنا نعوضوها على يومات هذيك وعلى التعب كي تدخل كوجينتها تبدا شيخه وعامله باربيكيو. والله حاجة هايلة والله يعطيكم الصحة. هللو منبهر انت. والله يعطيكم الصحة. يا منور. عايشك ربي ينورك. يعيشك يعيشك. هاي حاضرين نشوفوا بقية الدار؟ اي ان شاء الله. هاي باهية. هاي بسم الله. تفضلوا. عايشك. هاي يا سي خليل. ان شاء الله. تفكروا كيف كان؟ فما فرق كبير، فرق بعيد برشا. ما شاء الله يعطيكم الصحة. espace صغرون، مسيرين عارفين كيفاش تتصرف هاكا. يعطيها الصحة والله. عندكم ال cabine غاديك، عندك ال partie اللي تنجم تحط فيها ال machine à laver et tout. هذا juste باش نوريكم، il suffit باش تعمل هكا، شفت مسألة؟ هوبا. يعطيك الصحة والله ما شاء الله. راضيين؟ فوق الرضا، ربي يبارك يا رب. الحمد لله ربي يفضلك. فما باب يظهر لي كان في بيت نتاع واحد، اي اول حاجة نتفكرها كان قلقك اللي ماشي. انا اول مرة ما فهمتش. ما فهمتش؟ ما باش محمد علي ما عادش يتقلق، سيرين اختارت اللي هي تخرج الباب هذاك وتخليه في بيته هو مرتاح، يكون بالحق عايش في بيته à l'aise، وهوني ولا الباب accessible للسطح باش تنجموا تطلعوا اللي كله زاده تخدموا فيه التلفازه ما عادش تقلقوا من دي. يعطيك الصحة اللي كانت مقلقة خليل اللي حاجة مشكلة وارتحنا عليها بقدره ربي ان شاء الله. معناها ربي يبارك لكم. tout est bien. وسي محمد علي ارتاح من الباب وانت تنجم تطلع تنشر الحوايج وقت ما تحب. الحمد لله. الحمد لله. حاضرين بقية الدورة البيوت. اي هاي برا تفضلوا. تفضلوا معايا. بسم الله. هاي خديجة بسم الله. ان شاء الله. تفضل غاديك، خلي الجماعة يطلوا معاك. تفضل. عسلامة. بسم الله بسم الله ما شاء الله. تفضل سي نور الدين. عيشك ربي يفضلك، يعطيكم الصحة ما شاء انت اللي قاعد تو تتفرج فينا ما تبخلش على روحك، نجم انت سعيد الحظ، نجموا نجيو ندقوا عليك. il suffit باش تبعث message على 85 8 58، ابعث وما تعرفش نجموا نجيو ونطلوا عليك. Derbigum, l'univers de l'étanchéité et de l'isolation. Carthago Céramique, faïence par terre grès, la référence qualité. Astral 90 سنة في تونس. Mont Blanc électroménager منتوج يدوم وثقتكم الطول. Le plâtre pour votre confort au quotidien. Sotufab Meubles, design et qualité depuis 1987. Confortex, مش كان للنوم. المحيرسي leader en abrasif depuis 1983. Sopal, la force de la qualité. مع تيميس دارك على كيف كيفك.